عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيه بخير؟ كدرتو؟ اليوم غادي نشارك معكم واحد la pélingue، راه عندي هادي 2 jours كنخدم بها، جابوها لي نسييها، عاد غادي تخرج، مازال ما خرجاتش، غيصنعوا غير واحد غير شي وحدات باش الناس كيسيو، وعطاوهم les clients تاعهم اللي كيتعاملوا معاهم مزيان، وعطاو لهم باش يسيوهم، باش يديروا عليهم les commentaires كي دايرين هاد الماكينات، واش مزيان، ومازالين ما تيتباعوش. mais غادي نوريهم لكم، والدراري اللي كيديروا les lièges وهذا غيشوفوا la nouvelle ماشي la pélingue هادي الاخرى انفاكو. هانتوما كتشوفوها بحال الطربوش نتاعي، عطاوني cadeau مع ال cache-colle. هانتوما كتشوفوا، هي هادي، هانتوما كتشوفوا كي دايره، شتا كي دايره، هي هادي. راه قلتها للدراري، راه ما تيقونيش، قلت لواحد الولد، قلت له راه عاد كنخدم بها، عاد غتخرج، تيضحك معايا. هو ال batterie نتاعها، هانتوما كتشوفوا ال batterie هو هذا اللي لاصق هنا، هذا هو اللي لاصق. وهنا عندها، شتي هنا عندها الداخل اللي كتلاحظوا، ما كيبانش مزيان، هنا عندها الموس لداخل، كدور هذيك الفرفره بحال la pélingue وكتقطع والخيط كتخدم بهذا الخيط هذا، هذا الخيط هذا داير كي الرافيه، هانتوما كتشوفوه، راه معروفين فوق وسط السلك فيه واحد السليك صغير. وعندها هنا خلاص pince، هذا للتكوانسات ولا شي حاجه، بحال la pélingue، اللي كيخدموا la pélingue راه عارفينها. عندي هنا هاد البلاصة هادي كتبركي عليها، لا تكوانسات لك من الداخل ولا كتبركي عليها هنا باش تحليها، كتحليها من التحت بحال la pélingue. وهذا كيتحل حتى هو، كيرجع هذا حتى هو، كتحليه، كتبركي عليه هنا وكتحليه، كتبركي عليه هنا وكتحليه. والخيط نتاع هي عندها سمطان نيت بحالها بحال الاخرى، عندها واحد الشكاره كديري فيها داك ال matériel نتاعك وداك الشيء. هنا عندها boîte كتحشي فيها ال rouleau هذا، كتحشي فيها هذا ال rouleau هذا، وكتخرجيه من هنا وكديري في la pélingue. وتابعوا معنا، شكرا. الجو patron كيعيط ليا. البنات هانتوما كتشوفوا، نجيب هاد الجهة باش يبان هكايا ملي كنزبرو. هنا زبرنا دابا، هذه الداليه غير صغيرة اللي كنا كنلقمو عام الاول، اللي كنا كنبورجونيوها، شتا كتبقى على عود واحد، زبرتها خليتها غير على عود واحد. تشوفوا العود droit نقي، ما فيه حتى شي حاجه، العود تلقايه. وهذا هو هنا كنليوها، هضرت لكم قبيلة على ال liage بالماكينه، الماكينة هي هذا، كنلويوها هذاك العود، كنلويوه وكنضربوه بالماكينه، كنلويوه وكنضربوه بالماكينه. هانتوما تشوفوا، غادي نوريكم الماكينة كي دايرة. هذه هي الماكينة الجوجه، هذه هي الماكينة الاولى، هذيك قبيلة اللي وريتكم، هذيك هي اللي عاد غيخرجوا دابا، اللي غيخرجوها من عام ولا عامين عاد غادي يخرجوها دابا. هذوك غير شي ماكينات قلال اللي فرقوا على العمالات، الناس كيسيوهم باش يشوفوا، باش كيديرهم les commentaires عليهم، واش راهم مزيانين ولا شي حاجة اللي غيزيدوا فيها. ولا انا بزاف الحاجات اللي لقيت فيها ماشي حتى لهي، هادو حسن منهم، هادو les plus rapides. انا بعدا هادو plus rapides، احسن من la pélingue ولا احسن من كلشي، هادو les plus rapides. هانتوما كتشوفوا، ها هكا كتضربي وكتدفعي، كتسد هذيك، كتشد في السلك، كتضرب ديك السنة الفوق، كتلاقى مع السنة الاخرى، كيعضوا السلك، تيشدوا السلك، وكتجري، كتلوي، كتبركي على هذه هنا بحال الفردي، وهي كدور راسها، كدور صافي، كتجي انت السلك ملوي، هو كيشد هذا. انت تجي هنايا، نقدر نشدها من هنا حيت انتم تشوفوا العود البنات خاصو يجي دائما، انتم كتلاحظوا العود كله يجي واقف، ما يجيش داير، حيت هذا هو دابا هذه الشجره، هذا الشجر هذا انتم كتلاحظوا كله واقف. العود اللي كنليي، نجيب هنا من قبل الشمس باش ما يبقى باش يبان لكم مزيان. شتي العود يجي واقف droit، حيت هذاك هو جدر الشجره، هذاك هو اللي غادي يولي الشجره، حيت راه كاينين بزاف اللي كيخرجوا على الداليه، كيبقى يلوي وتيجار الداليه، كيديها لواحد الجهة تتمايله حياتها دائما، ديك الداليه كتبقى هكاك مايله، ما تقدرش تعاد تغسيها، كتبقى دائما هكاك مايله. هانتوما تشوفوا هي هذه. وهنا هذه زوينه، هذه كتخدم عاوتاني بهذا السلك هذاك وبهذا السلك، كتلصقيهم لهنا، وعندها batterie بحال ال sécateur كيلصق في الظهر. هنا عندي السمطه ودايره في السمطه batterie صغير بحال ال batterie نتاع ال sécateur اللي كنزبرو به. وانتم كتشوفوا هذا. هذا هو. غادي نمشي عند السي يوسف نتغداو. دابا راه 12، باش نشوفوا شنو دار. واش ودابا بقى لي هادشي هنايا. الداليه هذه زرعوها العام الاخر، وهذه زرعناها هذا العام، هذا العام اللي داز في الشهر 5 ولا 6، مابقيتش عاقلة هذيك اللي لهيه. دابا هذيك غادي نزبروها، غنخليوها على الارض غير على جوج عيون تطلع، عاد غنبقاو نطلعوها بحال هذه في العام كامل، وحنا غنبقاو نبورجونيوها وداك الشيء باش تطلع قطيب. هي حسن تبورجونا باش كتجيك الزبير ساهل وكتبقى تطلعها على خيط واحد. شتي، خيط واحد. والبنات هنا منين ولا الدراري دائما كاين اللي كيشد الكورده وكيحزمها هنا على جدر الشجره. لا، كنحزموها هنا في واحد العريش هنايا لتحت. انت راه ماشي جدر، انتم كتلاحظوا راه ماشي جدر، دائما غير حدا الجدره، حيت هاد الكورده هادي كتدخل في الجدره، ما حد الجدره كتكبر وهي كتموت، ما تقدرش دير. وانا كنوريكم بعد هذا، الناس اللي ما عارفينش الزبير ولا هذا كيستافدوا شي حاجه. دائما معمر الكورده كنحزموها على هنايا، دائما تنخليو عريش صغير وتنحزمو عليه حدا الجدره، parce que هذه من هنا غندوز غنضربها هنا بالمقص، هي الكورده غتحيد. دابا العام الجاي غادي نحيدو هاد الكورده. هاد العام خليناها حيت مازال شاده الداليه، والداليه كلها كتلوى بحال اللي وريتكم لهيه، كلها كتلوى. وهادشي اللي بغيت نشارك معكم. وهذا النهار هذا راه نهار زوين، وجات عندنا الشمس ورحنا فرحانين، واحد شوية الشمس رحنا فرحانين بعد الشميشه هذه. واخا طيسوتي شوية البرد ماشي بزاف، ولكن فرحانين. هانتوما كتشوفوا البنات اللياج، الداليه كي كتليا كلها خاصها تكون محزومه محزومه ومحزومه دروه، وتجي الداليه واقفه، والانسان يعدل الخدمة نتاعو ماشي مشكل. الانسان ماشي زرب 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 وعاوتاني يخسر بنادم الداليه المولاها. احسن الانسان يعدل الحاجة، تكون الحاجة معدله، الحاجة مريقله. كتعجبني الخدمة تكون متقونه، بس دائما اللي عدلتي الخدمة نتاعك راه اي واحد تيبغيك تخدمي. و bye bye عليكم، وتابعوا معنا نمشي نشوفوا يوسف نتغداو معاه ان شاء الله. يا les bye، bisous.